في هذا الفيديو غتشوف اوعر اهداف في الحياة. كتسمع بالطنيس، راه هو هذا اللي كيدير طنيس في الكره، البيت تماركي وانت طانز، فهمتي؟ شو علاش كي كيجرجر ليا بنادم؟ كل واحد شفتيه وعرفتي السمية ديالو قول لي في les commentaires باش نعرف بنادم اللي متبع معايا واللي ما متبعش معايا. والكويريه هبطوا لي ال commentaire، قول لي شنو كاين. شو les buts هنايا، شوف شوف بجوج اصاحبي تيجرجر فيه مول الحارس ديالهم وكلشي اصاحبي. شوف شوف كي كيطيح فيهم اصاحبي، تيعذب ليا في بنادم. يلاه بيت بسيزو، الحارس بقى واقف متصدم. شوف اصاحبي شو البيت هذا كيدير، شوف وسط من ثلاثة والحارس، ثلاثة والحارس اصاحبي. شوف هنا شوف كيطنز عليه طنيز اصاحبي، الاهداف بالطنيز ديالهم بكلشي ليه باك جاهز عشير. شوف اصاحبي ثلاثة، شوف شحال من واحد هنا، ثلاثة قدامه، ثلاثة والرابع والحارس والخامس.